شوفوا البنات النتيجة النهائية نتاع ماكا زاليغو مونشتوها، جات علامة. ها هذه الكسرة، هاي خميره تاع ام اسامة، وهذه المرقه، هاي الخميره شهية طيبة. بسم الله بسم الله والصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله. صباح الخير البنات، توحشتكم، غبت عليكم السمانه هذه، سامحوني والله غير توحشتكم، توحشت تعليقاتكم، توحشت الطلات تاعكم في اليوتيوب عليا. المهم البنات قبل ما نبداو نصليو على الرسول عليه الصلاة والسلام. اليوم البنات جيتكم بطريقتي كيفاش نطيب الزليقو. هاني البنات وجدت التوابل نتاوعي وحوايجي كل وجدتهم هنايا. وشوفوا البنات الزليقو نتاعي وين درتها، هاهي شريتها، هاهي وغسلتها البنات وغنختها في قطعه تاع خل. انا البنات الطريقة نتاعي هنا عندي فيها عده طرق، ماني حنغليها، ماني راح نفورها، ماني راح نقليها، راني حنديرها هكا. انا نشتيها هكا باش تعطيني الفوائد نتاعها مليح، وفهموني مليح البنات وتبعوا الطريقة نتاعي ورجعوا لي بالخبر. بنات في la cocotte تاعي درت زوج مغارف تاع الزيت ملاح، دوك نزيد ندير هذيك الشحمه اللي قلت لكم عليها. ها البنات مغرف تاع الشحمه، البنات اللي طلبتوني في الطريقة تاع الشحمه، اني رحت للجزار نشري الشحمه تاع الكلاوي ما لقيتش، راني كي نلقاها ونشريها والله نديرها البنات في فيديو بالتفصيل الممل، ها تعطيكم طول بنت اللحم. ولحت هذه الشويه تاع الشحمه هذه اللي حيتها تاع الكلاوي. واش ندير البنات؟ نذوب الشحمه نتاعي هذه ونذوب الشحمه مع الزيت هنا. ها البنات ديروها حتى بجناح ولا زوج ونحتين. ها عندي انا شوية في ال congélateur ثم غطي الساعة ما طيحش عليا، ما طيحش عليا الزيت. نقلي مليح هاد الجنحين هنايا البنات في هذا الزيت والشحمه ونرجع لكم. والبنات هنا بعد ما حمرت الدجاج تاعي مليح، درت له مغرف بصله مليحة، ها درت لي بصله، نزيد نقليه مع البصله هذه مليح ومع البصله والثوم. البنات انا قلت لكم خيط الثوم الرحيه نتاعي ما نكثرش، ها راني درت شوية تاع ثوم، ها ياكي ثوم والبصله، نخليه مليح مليح هنا. انا نديرها خطوط زي البنات راكم تشوفوني كيفاه، وتجي والله العلي العظيم فيها قولوا زوج مراحل، تجي بنينه تسخف البنات. ديرها غير بجنحين، ساعات نديرها ولا غير بجناح ولا كركاسه، ماهوش شرط الحومات والشحومات البنات. طيب هو الشيء اللي يوجد عندنا وفرق، المهم ناكلو نشبعوا الكريشه وخلاص. درت بصله، درت ثوم البنات، نقليه مليح. كي نقولوا البنات زاليقو نقولوا دبشه البنات، هذه حنا في الشرق كان يقولها زاليقو، كان يقولها مونشتو، كان يقولها لوبيا خضراء. ها تبغي الدبشه البنات، تبغي في المرحلة الاولى هنا وتزيد في المرحلة الثانية. ها نحط لها الدبشه. واش نزيد البنات؟ نقلي كلشي مليح هنا. دوكا ندير التوابل، انا عندي فيها واحد التابل اللي نديرو يجي بنين يسخف. ها هاني ما كثرتش الملح لخاطر الثوم تاعي مالحة، هذا هنا ملح، هذه هنا راس الحانوت. هاني ما نكثرش خاطرش من بعد عندي شي مراحل حنزيد من البنات. هذا هنا شوية فلفل الاحمر، في الاخر نزيد شوية هذا القليل. خلص ليا البنات لازم نخرجوا نشري. خاصنا نزيد شوية فلفل احمر، ها فلفل الاحمر. هذا هنا كركم شوية بركة، كركم، زنجبيل، شوي شوي فلفل الكحال، ها فلفل الكحال ما كثرش خاطر فلفل الكحال كنزيدو في المرحلة الثانية. فلفل الكحال البنات، واش هو الاخر البنات؟ مغيرفه هذا فلفل الاحمر زعما حار ومش حار بزاف. شفتوا البنات نقلي كلشي هنا مليح مع بعضه، نقلي هنا مليح مليح. واش نزيد في المرحلة هذه البنات؟ نزيد شوية البنات في البداية، ما نكثرش الطماطم خاطرش من بعد في المرحلة الثانية حنديرها الطماطم. هاي الطماطم اللي خدمتها معاكم هذا حليت البلاغة البنات، ها شوفوا واش جات. ندير مغيرفه برك هنا خاطرش هذه من بعد نحتاجها في المرحلة الثانية. ها هي مغيرفه طماطم. ودوك نزيد شوية تاع الباط، نقلي التوابل تاعي مليح مع شوية مها لوع الجناب، ها باش ما يتحرقوليش البنات، ما نلوحش بزاف، شوية برك. ها قدامكم، ها باش ما يتحرقوش التوابل ويجونا مرينا البنات. ها. انا اللي ما نلوحش الطماطم تاع ال boîte، دوك نلوح شوية في البدايه، مغرفه تاع الطماطم تاع ال boîte. بنياتي الزينات، توحشتكم البنات، ما سقسيتوش عليا، ما قلتوش ام اسامة غابت. هاني جيتكم اليوم بوصفة الزاليغو او mangetout او لوبيا خضراء. دوك نخلي كلشي يتقلى هنا البنات. هنا في هذه المرحلة هذه البنات، هاو عندي هاد التابل هذا شريتها، توابل تاع الشاورما، تعطيها التوابل تاع الشاورما البنات بنه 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 ما شاء الله. انا قلت لكم البنات عندي عده وصفات تاع زاليغو، اذا قدرني ربي وعدت لاباس كل خطره ندير لكم وصفه. عندي زاليغو في ال four، عندي زاليغو مقليه، عندي زاليغو نديروها سلاطه، عندي زاليغو هكا نديرها كشغل عجيجات بالمرقه بيضاء ولا حمراء. كل خطره ان شاء الله اذا حياني ربي ندير لكم عليها وصفه من الوصفات. هاني درتها مغرفه هذه تاع التابل تاع الشاورما. دركا البنات نقلي هذو السهنه مليح، ومن بعد نجيب نقلي معاهم الزليقو هنا. بعد البنات نقليها هنا في التوابل تاوعي. هاني معاكم خطوة بخطوة، ان شاء الله نكون فدت بنياتي. كي نقولوا البنات هكا المرق زليقو هكا ومرق هكا، ها طبعا راني بليت الكسه خميره، اي من هي هاي تطلع. شوفوا بنياتي الزينات ولا امهاتي الغاليات، حباباتي الزينات، شفتوا كيف تقلات هنا وطلق لي هذا الزيت. هو دركا هاني جبت اللوبيا نتاعي الخضراء، ها هاي الزليقو تاعي البنات، ها ها هي، ها شوف ماي فايا ماي مغليه، ها مباشرة، ها غسلتها ثلاث خطرات. دوك نروح نقليها مليح هنا. ساعات نديرها هكا البنات، نطيبها بلا مرقه. ها البنات نخليها تقلى مليح. هذه هنا المرحلة الاولى البنات، نقليها مليح تدي البنه نتاع التوابل كل هنا اللي عندي. وكي نمرقها بالماء ما نمرقش بالماء بزاف البنات. راني معاكم. ها شوفوا البنات نروح كل ها هي البنات شفتوه. دوكا نخلط ها ذهبية. هاكي حكمي لي دقيقة، صبري لي بنتي، ما قدرتش بيد وحده، حكمي لي نصبر مليح هاك نخلط لهم. شوفوا البنات هنا ها نخلط هذا الزليقو تاعي هنا مع التوابل مليح مليح، نخليها تطيب لي هنا في هاد التقليه هذه نص طيبة هنا، تتقلى قولوا نص ساعة البنات. ها البنات حنقول لكم واحد ثاني ملاحظة برك بنياتي، اللي عندها رنده البنات تروح لها ورقة تاع رنده، انا ما عنديش، راني استغنيت عليه في بلاصة رنده البنات اللي لوح التابل تاع الشاورما هذاك. ها شفتوا البنات كيف خلطتها مع التوابل مليح، ها شفتوها. دوك نغطي عليها البنات مع ذاك الدجاج، نخليها تتقلى هنا مليح مليح، طيب نص طيبة هنا في التقليه نتاعها. هاني بنات هنا شوف شفتوا كيفاش راهي تتقلى مليح الزليقو تاعي في هذاك الفنجان تاع الماء، ها هاي طلقت معاها هي البنات، ها او لو فار ما يبين لكمش. ها دوكا نزيد نخليها تتقلى مليح البنات باش كاينه مرقه اللي نعت البنات. واش ندير دوك اني ما نسيتش راس تاع الفلفل، دوك نلوحو هنا البنات. شوفوا هنا واش راني دايرة، قشرت البطاطا هاي خشينه شوية البنات. شوفوا هنا ندير لها قطرة تاع خل، ها نديرها قطرة تاع خل ونديرها مغرف ملح ونخليها هنا حتى كطيب الزليقو نتاعي. ونعرف كيفاش راح ندير لها، ونديرها شوية تاع ملح ونخليها ها بجهة هنا باش ما تكحليش البطاطا تاعي. ونخلي البنات يخليها في هذيك الزليقو، خليها تبقى مقرمشه. هاني البنات قلت لكم قصوها خشينه ما كلات قصوها رقيقه. ها شوفوا البنات هنا، شوفوا هنايا بعد ما تقلات مليح بعدتكم على اللوفا، شفتوا كيف طلقت زيتها البنات. هنا انا مرقوا البنات ندخلوا على الجهة كيما نقول لكم هك، ها انا مرق جهد ما نغطيها برك البنات، خاطرش من بعد انا ماني بغيت شوية نتاع la sauce، خاطرش ها نغطي لها الوجه، بغيت la sauce كي نقلي البطاطا ومن بعد كيفاش نغمها بالمرحلة الثانية نعت البناتي. ها ما درتش بزاف، ها شفتوا جهد ما غطيتها البنات. ها هي كي نلوح لها راس تاع فلفل ونقفل عليها ونخليها تطيب على نار هادية. هاني ما زلت معكم، شوفوا وجهها هنا باينة بلي حتجيب لينا البنات، شفتوها البنات. هنا هاني لحت زوج ريوس فلفل ما شقيتهمش، ودوكا نقفل على الكوكوطه نتاعي البنات. شوفوا هنا الزليقو تاعي طابت، ها طابتها ويدامها. ها واش ندير البنات دركا، نقلي البطاطا، ها هي كي هنا البطاطا البنات نقليها طول حمرا البنات، شفتوها هاني نقلي فيها هنا مليح نحمرها، نعاود نلوحها هنا البنات. هنا كي نلوحها في البطاطا البنات، نلوحها هنا البطاطا مع الزليقو باش نديرها البنات. هنا شوفوا واش راح ندير البنات. نروح هنا غزة نربي حبه طماطم تعود حمراء مليحة. انا البنات انا حنربي الحبة هذه وندير من هذيك الطماطم تاع البيتزا اللي خدمتها معاكم تاع جميع الاستعمالات، خاطر جاتني حامضه شوية باش ما تجينيش حامضه. نربي هنا شوية طماطم، شوفوا مليح، نداويها نربيها فرقيقه البنات، تخرج لي هكا مايها. ونربي الثوم، راني معاكم نعطيكم الطريقة نتاعي في الزلالو، والله غير تجي تقول شي مروطه البنات، تجي تسخف. ونربي الثوم البنات، نزيدها شوية من هذيك الطماطم تاع البيتزا اللي خدمناها بلا شي زعيطه وهكا. وهاي الثومه البنات نديرها حتى 3 سنات ولا 4 البنات، شوفوا مليح. ها نهز الثوم ونزيد لها البنات هنا في الدواء هذا، نزيدها شوية داك التابل تاع الشاورما، وجربوها على طريقه ام اسامة ورجعوا لي بالخبر البنات. هنا في المرحلة هذه البنات اللي ما عندهاش ولاد صغار دير شوية هريسه، واللي عندها ولاد صغار ما ديرش. انا حندير شوية فاصل ونواصل. بنات هاني زدت لها مغرف من الطماطم اللي خدمتها معاكم، هذه ما فيها لا زعيطه لا والو، طماطم عادية فيها غير الملح وفلفل الكحل اللي خدمناها وقت الصيف البنات. نلوحها هنا مع الطماطم هذه الحبة تاع الحب، ونزيد مع الثوم هذه، ونزيد شوية هريسه البنات حتى ما جاتنيش حارة، ونزيد لها شوية تاع هريسه هنا البنات. شوفوا مليح الطريقة نتاعي البنات. هنا ونلوح لها شوية تاع دبشه، ها شوفوا البنات نخلطها لكم مليح. تقدر تخلطها هنا، دوك نخلطها مليح كي تتقلى البطاطا، نلوحها مع الزليق وهذيك التكتك شوية. ها صبري تشوفيها واحد هنايا. شوفوا هنا البنات ركزوا معايا، هنا نهز مغرف تاع زيت، ما جاتنيش تاع زليق تاعي مدمعه، نهز مغرفه تاع زيت تاع قليان تاع بطاطا البنات باش تعطيني البنه، ونديرها هنا. ها شفتوا كيفاه؟ دوك نروح نجيب التابل تاع الشاورما ونجيب فاصل ونواصل. شوفوا البنات هاني درت التابل تاع الشاورما، شفتوها؟ اقسم بالله يا البنات لو كان تجربوها بالطريقة هذه تاعي غير تجيكم ما عدتوش تستغناو عليها، تعودوا تروحوا للزاليكو ولا المونشتو نديروها على طريقه ام اسامة. شوفوا البنات هنا نزيد نهز مغرفه من هاد لاصوص اللي طابت فيها، ها نحلحلها مليح. هاي شوف لاصوص تاعها خايفة، ها شفتوها؟ ها دوك نخليها، ها نخليها البنات حتى تتقلى لي البطاطا. كي نبغي نلوحها نرجع لبناتي نعطيكم كيفاه. OK شافوا البنات، ها شفتوا كيف حمرت مباشرة نلوحها هنا الكوكوطه، ها ونعدلها باش دوك هنايا تشوفوا كيفاه تجي فيكم، تجي بنينه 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 ما شاء الله. ها البنات هاد التشكشيكه هذه اللي نسحقها. ها شافوا البنات، ها هاي البطاطا تاعي هنا نعدلها نعدلها. ها واحد هنا الكسرة تاعي، ها راني نطيب في الخميره تاع ام اسامة. هاهي باش نهار نعاودها لكم وصفه البنات الكسرة تاعي، قالوا لي البنات راني حطيتها في القناة بس كاش نهار نعاودها لبناتي. ها دوك نرجعوا هنا البنات، شافوا هنا هنايا البنات، شفتوا البطاطا تاعي بالزليقو تاعي، ها شفتوها كيفاه؟ ها نخلطها باش تطلع فوق لتحت. نحكم هذا الخليط هذا، ها شفتوها الخليط هذا هو اللي يعطيها البنه كل البنات. نفرغو على الوجه دوكا كلشي طايبه البنات. دوك تك تك، ها ونخلطها تجي بنه علامة البنات. واش نديرو هنا البنات؟ نزيد لها شوية من لاصوص هذه، نشل الصحن تاعي انا هذا ما يروحليش هكاك. ها هنا باش ندير البنات، شوفوا نهز كوكوطي بديا ونحركها باش تشوفوا قدام عينيكم. ها شفتوها؟ ها هاي خليها تكتك هكا، لوح لها زوج ريصات القريحه باك صغار، ولوح لها هذه شوية تاع دبشه البنات، نقفل عليها التكتك زوج تكتيكات ونعطيها لكم في طبق التقديم. البنات هنا من بعد ما طابت، شوف شفت وجهها كيفاش حمر، جات عسل عسل. ها جات معسله تقولي كراتين، درتها gratinée في ال four. ها شوفوا ما قدرتش تخاثه. يعني خليت انا فيها شوية la sauce، خاطرش عندي اللي يشتي يغطس في المرقه، فهمتوا؟ بصح ها هاي جات علامة البنات. ها دوك نسقيها في طبق التقديم نعتها لبناتي. هي قلت وانا نروح. شوف شوفوا البنات، ها شوفوا كيفاه جات، ها شوفوا الزليق تاعي. شوف كي نقول لكم طابت عسل، ها شوف طاب الزبدة والبطاطا، ها شوفوا البنات، ها شوف ها هي كي جات ما شاء الله، ها شهية طيبة. جربوا وصفه من وصفاتي ورجعوا لي في اليوتيوب. صحيتوا بنياتي، شهية طيبة.